واحدة، نخبطو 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 حتى نتحصلوا على القوام هذا، ونحطوا الطاجين تاع الحديد. كاين اللي يطيبها في المقله. طيب. احبائي، احباء ام نور، بعد ما درنا الورق تاع البوراك طيبناهم الكل، هاي المقادير والمكونات باش نعبيو الورقة تاع البوراك تاعنا. تقدروا ديروا، ها عندنا البصل، عندنا معدنوس، كعبات زيتون، بطاطا متفتفه وعظيمة وطريف تاع فرماج. ولا كان حبيتوش ديروا مكاكا، ها هاي ذاك ما متفتفه بكلش، خلطنا فيها كل هذيك المقادير كل، خلطناها مع بعضها، نحطوا فيها شوية تاع فرماج، الفرماج اللي قدرتوا عليه، ما تكلفوش رواحكم، ونعمروها بالشي اللي قدرنا عليه، ما تكلفوش رواحكم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كما تشوفوا درك اخواتاتي، هاي ذا الكعبة عمرناها كل شيء، كل حاجة فوق بعضها فوق بعضها فوق بعضها. وهذه الكعبة الثانية نخلط كل شيء مع بعضها، نزيدوا لها كعيبات تاع كاشير، كعيبات كاشير، كعيبات زيتون وشوية فرماج، نزيدوا شوية تاع طون، وبعد نحطوا عظمه. يحب يحط عظمة كاملة، يحب يحط غير الأصفر، يحب يحط الأبيض، ولا يخلطهم ويقسمهم على زوز كعبات، كل واحد وقدره. نور حباء نور، هاو البوراك تاعنا حضر بالشفا والهنا، وشهيتكم في الجنة.